دلائل الجريمة اهي. ايه اهي. ماري حبيب نصر الله، الشهيرة بماري منيب، اتولدت في دمشق 11 فبراير سنة 1905، واتنقلت لمصر وسكنت في شبرا وهي صغيرة. اتولدت نجوميتها على المسرح، رغم ان في اول عرض من كتر الخجل لما شافت الجمهور عملت نفسها مغمى عليها، وتاني يوم عرض أدت الدور وهي مغمضة عينيها. بس بعد كده كسرت حدة الخجل ده واتجرأت. اشتغلت في فرق الكسار وبشارة وكيم، وأقربهم لقلبها فرقة الريحان، وكمان أسست فرقة مع جوزها فوزي منيب اللي منه أخدت لقب منيب، وفضلت محتفظة بيه حتى بعد ما انفصلوا عن بعض. إن ما زحلقتك على ملا وشك ولعبتك على الشناكل يبقى ده على راجل. كانوا اتقابلوا في القطر وحبوا بعض من أول نظرة، واتجوزوا في ظرف دقايق. ولما والدتها عرفت غضبت وحاولت تطلقها منه، بس فشلت وفضلوا شغالين مع بعض. المهم للأسف بعد فترة جوازها حب واحدة زميلتهم في الفرقة واتجوزها في السر، فانفصلت ماري عنه. والغريب في الأمر إن الفتاة اللي حبها سابته وسافرت مع واحد تاني. فين هو عمشير الخنزير؟ استنى عندك، اوعى تمشي يا بسبسنجي يا ملابنجي. بعد كده قررت إنها تضحي بالجانب العاطفي الشخصي ليها، واتجوزت من جوز أختها الراحلة عشان تربي ولادها. وده ياخدنا للتساؤل بتاع هي ماري منيب مسلمة ولا مسيحية؟ اللي قالته حفيدتها في لقاء صحفي إن جدتها أسلمت في سن صغيرة، وفي وثيقة بتقول إنها أسلمت بعد الزواج التاني واختارت اسم أمينة عبد السلام نسبة لجوزها التاني عبد السلام فهمي. ماري منيب اشتهرت وهتفضل أيقونة الحما في السينما العربية. جسدت الشخصية دي بشكل ساخر كوميدي شيق جدا، وده اللي خلى الناس كلها بتفتكرها بالدور ده. طوبة على طوبة خلي العركة منصوبة. مين ينسى مدوباهم اتنين، بلا نيلة، اهري يا مهري وانا على مهلي، انا فنجاني ما يخيبش الارض ابدا. اسأليني انا مدوباهم اتنين. ماري منيب عاشت حياة فيها كل حاجة، بس الأكيد إنها حافظت على حضورها في قلوبنا من خلال مشوارها الفني الغني بالأدوار اللي ما تتنسيش. انت جايه هنا علشان اشتغلي سواقه؟ ايوه يا بخشوانها. بخشوانها ايه؟ يا مدام بخشوانها. مدموزيل يا بغله. آخر أعمالها كانت رائعة إلا 5، اللي في ليلة بعد أداء الدور فيها روحت وقضت وقت مع عيلتها ونامت، وتوفاها الله أثناء نومها يوم 21 يناير سنة 1969.